بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغيير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه الكلام اللي هقوله النهارده دوت، خصوصا في فصل الشتاء، فصل السقعه اللي احنا فيه ده، هتضربوا الكلام ده في 10، تضربوه في 1000، في كتير. ليه؟ لانه لما اجي اقول لك التهاب وانسداد الانف والتهاب الاغشيه المحيطه بها والشخير الناتج عن كده، وانا بكلمكم دلوقتي اساسا برضو مناخيري مش سالكه قوي، مقفوله شويه، واخد دور برد بقالي 3 اسابيع مش عايز يخف. ده بيؤدي الى مشاكل. ضيفي العزيز استاذ الاساتذه الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم منورنا. دكتور هشام بيه منورنا وخطوه عزيزه. حبيبي دكتور ايمن، اهلا بيك. الله يبارك فيك. اسمح لي بقى ان انا ارحب بضيفك النهارده، اسم متميز، الاستاذ محمد الغدوري. طبعا الاسم الكبير في عالم التعليم، يعني رائد من رواد التعليم. منورنا دكتور محمد. اهلا بيك يا دكتور، تحياتي وحمد لله على السلامه من بورسعيد. اهلا وسهلا يا فندم، شرفت بحضرتك. ربنا يخليك. استاذ محمد، يعني حاله مرت بالتجربه الخاصه بالشخير، لكن قبل ما اروح للاستاذ محمد، كلمني الاول دكتور هشام بيه عن الجيوب الانفيه، لانها انتشارها في المنطقه العربيه انتشار مخيف حقيقة. اولا حضرتك انا بشكر حضرتك، لان النهارده الحقيقه موضوع الجيوب الانفيه موضوع زي ما بيقولوا احنا بنتكلم في موضوع الساعه، موضوع الوقت، الشتاء والالتهابات الانف والبرد. الحقيقه الجيوب الانفيه من الحاجات اللي انا شايف اللي هي محتاجه ان هي تاخد وقفه من المعلومات الطبيه، لان كتير جدا من الناس بتيجي الحقيقه، مش عايز اقول كتير، 99% من المرضى يجي يقول لحضرتك انا عندي جيوب انفيه، وبعدين تكتشف ان ما فيش عنده اي علاقه بالمرض بتاعه بالجيوب الانفيه. فالنهارده احنا عايزين نحط 3-4 نقط وكم خط تحت الحاجات المهمه. نمره 1، الجيوب الانفيه. احنا عندنا في الجيوب الانفيه في الشخص الطبيعي او اي حد عندنا 8 جيوب انفيه، 4 في الناحيه اليمين و4 في الناحيه الشمال. الجيب الانفي ده ببساطه شديده جدا هو عباره عن حجره مغلقه ليها باب. الاربعه اللي على اليمين والاربعه على الشمال، الاربعه ليهم فتحات على الانف، مهمه جدا، دي اول نقطه. 4 جيوب انفيه و4 فتحات على الانف. طيب هو السؤال، الجيب الانفي ده اللي الناس كلها قاعده تقول انا عندي جيب انفيه، فايدته ايه وبيعمل ايه؟ الجيب الانفي ده اول حاجه لازم نعرفها هو عباره عن حجره فيها هواء. سؤال، الهواء ده يعني ايه هواء يعني؟ الهواء ده هو الهواء الطبيعي اللي موجود حوالينا. يعني انا عايز اقول ان ضغط الهواء اللي جوه الجيب الانفي هو ضغط الهواء اللي موجود حوالينا اللي هو دوت. تمام كده؟ عشان كده فتحه الجيب الانفي اللي موجوده في الانف في منتهى الاهميه ان هذا الباب الصغير يبقى مفتوح، لان لو هذا الباب اتقفل هيحصل مشكله جوه الجيب الانفي، يتقفل الضغط يختلف. وهي دي المشكله الكبيره اللي بتحصل لاي حد يجي له دور برد، مناخيره تتقفل لاي سبب ما ويقول لك انا عندي جيوب انفيه. هو السؤال يعني ايه عندك جيوب انفيه؟ يعني عندك التهاب ولا عندك ضغط مختلف ولا عندك التهاب حاد ولا التهاب مزمن؟ هنا الحقيقه دورنا ان احنا نبتدي نقول يعني ايه التهابات الجيوب الانفيه. الاسباب بتاعتها ايه؟ شوف حضرتك، كل اسباب التهابات الجيوب الانفيه نمره 1 وتحتها مليون خط انسداد في الانف، ونحط تحت انسداد الانف كل الاسباب اللي حضرتك عايز تقولها. يعني دور برد بسيط بشويه رشح بعطس ببرد يسد الجيب الانفي او فتحه او باب الجيب الانفي، يعمل لي
ضغط مختلف، خلينا نتكلم كلام علمي بقى، ضغط مختلف جوه الجيب الانفي. لحميات، حاجز انفي، غضاريف، التهابات، حساسيه، اورام، كل حاجه تسد مجرى التنفس في الانف، تسد لي الباب الموصل للجيب الانفي، يعمل لي ضغط مختلف. خد بال حضرتك، انا قلت ضغط مختلف، ما قلتش التهابات، لان الضغط المختلف ده هو اللي كلنا بنبتدي نشتكي منه. ان اول ما يجي لي برد اقول ايه؟ انا دماغي تقيله، انا دماغي عندي صداع، انا دماغي مزنده، مش قادر اوطي. يبقى الجيب الانفي او الضغط جوه الجيب الانفي ابتدى يختلف. طيب هل هنا انا اقدر اقول انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ يعني كل واحد جاله دور برد يقول انا عندي التهابات في الجيوب الانفيه؟ لا طبعا. عشان اقول عندي التهابات في الجيوب الانفيه، عندي لازم اقسمها حاجتين، يا التهاب حاد يا التهاب مزمن، والفرق بينهم سما وارض. التهاب حاد يعني جالي دور برد ما اتعالجتش منه، اهملت فيه، قعد اسبوع 2، ابتدى الجيب الانفي جوه الباب يتقفل، الضغط يختلف، يحصل شويه ارتشاح والتهابات. بقى هنا ببتدي نقول التهاب اهو، التهاب بسيط وارتشاح جوه الجيب الانفي، يبتدي نقدر نقول عندنا التهاب حاد في الجيب الانفي. اعراضه ايه؟ صداع، سده في الانف، وشويه مخاط موجودين في الحلق. علاجه ايه؟ بسيط جدا. علاج السبب، دور برد، دور مش عارف ايه، سده، شويه ادويه بسيطه، يومين 3 اسبوع بالكتير، الموضوع انتهى، والالتهاب البسيط اللي في الجيب الانفي انتهى. استاذ محمد بقى، قصه مهمه جدا ومثيره. يعني انت رجل علم تعليم، قعدت عمرك كله في عالم التعليم، وده عالم كلام، تتكلم طول الوقت بتشرح، صح كلام؟ تمام. في اخر اليوم بيتهيألي في ارهاق شديد جدا حصل على مستوى الانف، على مستوى طبعا الجيوب الانفيه، على مستوى الحلق كله، على مستوى اللارنكس اللي هي الحنجره. ده ولد حاله من حالات الشخير، صح كده؟ تمام. اولا تحياتي لحضرتك واسره البرنامج، والاستاذنا الدكتور العظيم استاذ هشام ابراهيم، اللي فعلا اعاد الحياه. مش بقول لحضرتك جمله، اعاد لي الحياه من اول وجديد. انا يمكن كنت بروح من الشغل تعبان، كنت بدي دروس، بروح مرهق، ما كنتش بحس بحالي حقيقي. سنين طويله، منذ 10 سنوات بالظبط بدات احس انسداد انف، اجي انام مش قادر اتنفس، نوم منقطع، النفس بيتقطع، واحس كده ان انا نفسي اتقطع، مش قادر اقوم من النوم، بلغم في الحلق، موجود بلغم، مش قادر اخد نفسي، قايم كسلان، صداع شديد، انتفاخ في البطن، الام في العظم. اروح شويه لدكتور عظام، اروح شويه لدكتور انف واذن وحنجره، يقول لي ده التهاب في الجيوب الانفيه، وناس تانية تقول حساسيه، واستمر على العلاج المؤقت يومين 3، مش علاج، مجرد مسكنات. وبعدين استمر الحال، قعد يزداد سوءا، وانا مريض سكر اساسا. فجاه لقيت بقى عندي ضغط ارتفع بطريقه مش معقوله، نهجان، نوم بالليل ده يستحيل، بقى عندي فوبيا، مش قادر انام اتخنق، اقوم مش قادر، انسداد في الانف، انسداد في الحلق، التهاب على طول في الصباح، زوري مش قادر، الحلق مش قادر، اخد مسكنات، اخد مضادات حيويه، اخد علاج. قعدت 10 سنوات عايز اقول اتعالجت غلط، وزادت الحاله سوء. طبعا المدام بدات تقول لي صوت الشخير بدا يعلى، في شخير في الساعه او النص ساعه اللي انا بغمض عينيا فيها. الحمد لله والشكر لله وبفضل استاذنا ودكتورنا العظيم دكتور هشام ابراهيم، من اول زياره قال لي 1 2 3 عندك اعوجاج في الحاجز الانفي. قلت له من الناحيه اليمين؟ قال لي لا، من ناحيتين. اس شيب، بالظبط، اعوجاج زي حرف الاس، زي حرف الاس. قال لي الاعوجاج من الناحيه اليمين من الناحيه الشمال. وبعدين كشف على الحلق، الفم،
قال لي ده زورك فعلا مقفول 90%. انت بتنام ازاي، عايش ازاي؟ قلت له ما عشان كده انا لفيت وجيت للناس الثقه يعني. عملت العمليه. قال لي طبعا في اعوجاج في الحاجز الانفي، وبعدين في عندك اللوز كمان ملتهبه، وعندك العضلات سقف الحلق في ارتخاء، واللهاه كمان. فطبعا قلت له طب ايه يا دكتور؟ قال لي ثق تماما ان العمليه هتجيب معاك نتيجه. عملت العمليه من شهر. توكلت على الله بالظبط يوم 24/11 للدكتور، وطبعا طمني جدا المقابله والراحه النفسيه، وقال لي ان شاء الله ما تقلقش. ودخلت فعلا ما حسيتش باي شيء، في خلال ساعه زمن او اقل كنت فايق جدا، وقعدت ساعتين وروحت بورسعيد في نفس اليوم. وانا بقالي الوقت شهر بالظبط، هنقول اسبوع، حاسس ان انا طاير، حاسس ان يمكن 80% من الالام راحت. باكل كويس، بنام كويس جدا، كنتش بنام اكتر من ساعه ونص، ما عادش في انقطاع في التنفس، بدات الانف الاتنين يتفتحوا، طبعا الشخير شبه راح خالص، قطاع التنفس تمام، حسيت اني بقيت شاب ورجعت الحياه تاني، بعد ما كنت عايش بقى دور ان انا خرجت على المعاش بقالي سنه وعجزت والكلام ده وخلاص. الحمد لله. فعلا دبت الحياه، والحمد لله والشكر لله والشكر لحضراتكم. ومهما قلت الدكتور هشام من شكر وعرفان، هقول له جزاك الله خيرا، وإن شاء الله في ميزان حسناتك اللي بتعمله، والحمد لله رب العالمين. يبقى الشخير منطقة مخيفة جدا بالنسبة للناس، منطقة إن التنفس يبقى فيه مشكلة ودخول الأكسجين يبقى فيه مشكلة. وفي جملة مخيفة قوي اتقالت، خايف أسوق، خايف أسوق لأن الأكسجين لما يدخل قليل ممكن ينيم، ممكن ثاني أكسيد الكربون مستواه يعلى، وثاني أكسيد الكربون ده منوم ممتع بينيم الإنسان من غير ما يدرى. ثاني أكسيد الكربون لو عالي في الدم الإنسان بيروح في النوم بتدريج مخيف للغاية، وده سبب كتير من الناس للأسف عملوا حوادث وربما فقدوا حياتهم بسبب القصة اللي احنا حكيناها دي، نوم أثناء القيادة بسبب عدم الدخول الأكسجين بشكل جيد طوال اليوم. وطبعا اللي بيبقى مظهره الشخير مظهر، لكن القصة قصة كبيرة جدا. ضيفي العزيزين الأستاذ دكتور هشام إبراهيم، نورتني وشرفتني، وطبعا ضيفي العزيز الاستاذ محمد الغدواري، نورت من سلامي طبعا لاهل بورسعيد الكرام الذين نحبهم حبا كبيرا. شكرا وتحياتي لحضرتك والبرنامج المفيد والمثقف والصادق. اشكرك شكرا فعلا يعني اشكرك. خليكم دايما مع الناس الحلوه. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بدايه او استكمال العلاقه الجنسيه بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجه في اكتر من 80% من مرات العلاقه الزوجيه، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديده او الحاجات الطبيه الحديثه، بدانا نشخص الاسباب العضويه اللي ما كانتش باينه، فرفعت نسبة الأسباب العضوية إلى 50%، و50% الأسباب النفسية. الضعف الجنسي يبقى مشكلة كبيرة جدا إذا لم تحل، ومشكلة تنتهي وتختفي إذا ذهبنا للمتخصص وأوجدنا الحل.